بزاف. ولادنا داو من الحبس من هاني، حياتنا دايزه من هاني. اقسم بالله كاين شي ناس الله يلحقني على امي، كاين شي ناس شو الا ما لاقيش ما يوكل ولادو برك كيبقى عليا فلان كي غندخل للدار حليب و les couches ما عنديش، اقسم من سما الرحمن. راه بالسيف كتلقى السيد كيطلع في الفيقه، بنادم عنده 5 دراري با كيفكر الموقف، راه دار المخدرات يخدم ولا كاع ما يخدم وكاري، ولادو كيخرجوا بالسيف. يقول لك الدري كيما قال لك الدري ولد بويقشار، قال لك راه بنادم يرجع الاجرة ويكمي الشراء والكذا، راه ضروري يكميها. كتلقى انت باك ما خدامش، كتطلع ما عندكش الاخر، راه كتلقى الدبدوره على الكراكشو، كتلقى فيها الناس في شكل على الناس ديال بوهديله وبيقشار بحال كراكشو بحال بحال المجد وكذا. كتلقى بنادم لابس ديك السبرديله ب 80000 فرنك، انت ضارب حتى 30 درهم ما كتلقاهاش. باش ما يكونوا السبيطارات هما الدواء فابور، الدواء كلشي فابور. الا كنشوف بزاف ديال الحوايج اللي ضروني، كيفاش غندير ولاد، كيفاش غنتزوجوا. وكنقولها وكنعاودها، انا اكثر واحد دافع CVات في المغرب، وكنتحدى العالم شي واحد يكون دافع اكثر مني في المغرب. كندفع 30 CV في النهار في جميع ربوع المملكة، عندي bac plus 2. كانوا يعني تيوهمونا ايام الدراسة انك غتاخذ الباك وكاين شي حياة من بعد الباك وكذا وكذا وكذا، انك غادي تخدم في واحد الوظيفة وغادي يعني تحمل واحد المسؤولية على اساس انك يعني غتخدم وغدير الفلوس ويعني تعيش بحالك بحال الناس الاخرين. الحاجة اللي كنعانيو منها وكيعاني منها الشعب المغربي كله هي الزبونيه والمحسوبيه، الزبونيه والمحسوبيه باك صاحبي. والو خزر شفار، كلشي شفار، ما عندنا والو، لا خدمة لا دراسة لا والو، فهمتيني؟ تيشدوك بجوان، تيشدوك بجوان، تيشدوك الحبس. اللهم اخويا نحرقوا نشوف وقيلا هذوك وقيلا يشهدوا ويمشيو للجنة، هذا واخا يعياو ما يشهدوا ما ضامن الحق. غامروا حنا مغامرين، حنا هنايا مغامرين. علاش نموت مع الغار؟ اللهم تريسكي تموت دقه وحده ولا تسعة ولا تسوى بخطره واحدة. كنقرا الدري هذا تا هو راه باك وقرا في la fac عامين بحالي تا انا، ولكن راه ما عطاتنا هاد البلاد والو، عينا ما ندفعوا للبوليس. هادشي اللي واقع دابا ماشي في الصالح ديالنا حنا الشباب، حنا كنموتوا عرق بعرق دابا، والله الا كنموتوا عرق بعرق. خصك تخدم، خصك كذا، خصك الا بغيتي تخدم كتشد الباك، كتشد الباك خاصك 4 المليون الا بغيتي تخدم، وفي الاخر ما كاين والو، واخا تدفع الفلوس كيمشيو لك والو، البلاد صافي مشات دار. حنا فين غنبقاو غادي؟ وريني شي واحد باغي يتزوج، شي وحده باغا تتزوج، وريني شي واحد باغي يخدم، شي واحد باغي يقرا، ما كاينش. بركة من التمثيل وبركة من المسرح وبركة من السينما. المغاربة راه 50 عام هذه ديال المسرح ولا 60 عام، فهمتيني؟ نزلوا للواقع، سيروا للقرى، شوفوا الدراري الصغار غادي حديانين للمدارس في الغيث وفي البرد، بلا سراول بلا صبابه. دابا كدير لينا في كورنيش وفي مارينا، سير هود هما الدواور هنايا باقي الناس مساكن ما عندهمش حتى الضو، ما عندهمش حتى مدرسه فين يقراو، ما عندهمش حتى فرمليه دوك ليهم بريد عطاتو لفعه ولا عطاتو عقرب ولا عطاتو طوبة، فهمتي؟ علاش بالك دير لينا مارينا؟ عندنا اليخوت، حنا المغاربة عندهم اليخوت، كل واحد عنده يخت ب 20 مليار يجي يحطو لك تما. والمغاربة مساكن راه كيمشيو يشريو غير صنداره ديال الشينوا ب 10 دراهم باش يدوز العام. فرصة عنده في الحياة اللي تتبقى له هي هذه، هي اللي تتبقى له. وعاد شنو عيا باع حوايج وسرق مشى للحبس طاب، شنو غادي يدير؟ حسن بقات ليه فرصة وحده هو يجمع حوايجو ويشوف الفرصة الثانية عاوتاني في حياته، حيت هاد الارض هادي كاين ولا شوية الباطل بزاف، بنادم جوج هضرات تيتم غادي يعطي الوقت باش يدبر عليه شي يجيو يديو. السلامة اخويا البلاد ولا بحال ما عرفت شنو ولاو غامقين علينا، ما عرفناش اخويا منين هادشي، مرضنا اخويا. انا راه طايب، انا راه السبيطار الحماق وليت نشوفو معاهم في هاد البلاد اخويا، بحال انايا اش غنبقى ندير؟ وانا يقولوا لي حرقه نمشي اخويا، اش غنبقى ندير هنا؟ مبارك ويلي تقارنا 40 سنة اش بقى لك زعما عاد دير مستقبل وعاد تجيب الاولاد، صافي اخويا راه فنات بحال علامة الساعة هادي. والله الا ما عرفنا واش علامة الساعة ولا شنو اخي، الصراحة وحق الله العظيم لا اله الا الله. والله الا واخا اللي عنده الدبلومات هو اللي يخدم، وهذاك اللي عنده اللي ما قراش كاع وما دخلش المدرسة شنو ضاع، يعني تشرد يمشي للحبس. الدولة مشكل، لا ما واخدين لا حق لا والو اختي، يكذب عليك كذاب اختي. هاد البلاد هادي شفاره، شفاره هاد البلاد، لا صنعه لا فلوس لا والو. بنادم كيمشي يكريس يمشي ياكل خبزه ما كيلقاش، بنادم كينعس على الكرتون، حشومه والله. دوك اللي في الوزارة وفي البرلمانات وكذا كيقول لك حنا زعما هما. ويعني اتقوا الله، اتقوا الله، ما تكونوش مجرمين. راه هادشي اللي كديروا ديال المجرمين، ديال les criminels، فهمتي؟ هادشي اللي كيديروا والله العظيم ديال المافيات الكبار. انا كنشوفوا يعني حنا راه ماشي كنرضعوا صبعنا، احنا راه درنا العالم كامل وكنشوفوا شنو كاين. هادشي اللي كيديروا هما ديال المافيات الكبار، ويا ريت يوصلوا للمستوى ديال المافيات. انا كنعرف المافيات في دول يعني اوروبية وكذا كيخدموا الفقراء، كيصاوبوا لهم المدارس ويصاوبوا لهم السبيطارات ويصاوبوا لهم الملاجئ ديال الايتام ويعطيوهم منح ويساعدوهم. هادو ساخط مجرمين بدون رحمه. واحد الفئة يديروا ليا هذا راه باقي تيقرا وهذا شحال من واحد باقي صغار تيخموا الحريقات. انا كتوجه انا الشعب ديالنا شي حاجة، كنقول لكم جوجونا كونونا الله ينعدي ديماكم. وتندير على وجه الوالدة ما تنبغيش كاع نادي راسي، ما بغيتش كاع نقشر راسي، تنقول اللهم نضرب لحمي وما نقشرش راسي، يعني الروح عزيزه عند الله. راه تسول اي واحد يقول لك داك الدري الله يعمرها دار تيخدم على راسو، ما يديش ديال الناس، ماشي شمكان، غير الظروف اللي جعلها يكون بحال موكا. استاذ هادشي اللي كتشوفني بحال موكا، انا ما كرهتش نتبدل، ولكن تشوف الحالة ديال الله كي دايرة. تحيدوا البلية من هاد البلاد. انا واحد يقول البلية راه هادشي تقطع، راه ماشي حنا اللي غنقاطعوا، راه نتوما اللي غتقاطعوا. داكشي راه كتضربوا من الجزائر، يعني كون ما كانش داكشي كتخليو نتوما يدخل، حنا ما نديروش هاد ليقطاع والدومين وهادشي راه عايشين فيه حنا دابا. اول حاجة الحريق، علاش منهم تيحرق؟ نقول لك علاش منهم كيحرق، راه ماشي بقضيه ديال الفلوس ولا شي حاجة، راه قضية ديال الكرامة. بنادم عايش بلا كرامة في هاد البلاد هادي، القوي ياكل الضعيف، فهمتيني؟ السلطة ديال الكبار راك عارف كيستغل عليك انت المواطن اللي ضعيف. يعني كون كيوفرونا بعدا غير شروط ديال الكرامة لبنادم انه عايش حر في بلادو ماشي مشكل، يعني راه كما قال لك هذاك نصبروا على اي حاجة، فهمتيني؟ يعني ما وفركش شي حاجة، السبيطارات ما كاين والو، فهمتيني؟ الخدمة ما كايناش، التعليم ما كاينش، هما زادوا دابا دايرك بغريره والروينه في المقرر. يلاه قول لي شنو تقول؟ ها احسن عوان هادو اللي جايين من مورانا اخي، ما حنا غنمشيو نريسكيو، حنا مريسكين. انا راه كاينين كليك بلا ما نقول لك شكون هما، كلشي باغي يمشي، المهم راه غادي ان شاء الله. و viva اسبانيا.